الواد معقول الحرامي؟ أكيد الحرامي. دك! أنت! مين أنت الواد؟ مين؟ أبو محمد. يا حيف عليك يا أبو محمد. حرامي. بعدها سنين كلها تطلع حرامي. أنا طول عمري بعرف الرجال من أول نظرة. بس أنت غشيتني. غشيتني يا أبو محمد. مختار، أنا كنت شاكك فيه من زمان. لأني شفته مرة فايت على بيته بعد صلاة الفجر. تاني مرة شفته هربان وعم بيقوصوا عليه الضابطية. كان بإيدك كيس مزبوط؟ انكور لشوف. أنا الحق علي إني ما سلمتك للكراكون، بس خفت لأكون ظالمك. مشان هيك خبيت علينا أصلك وفصلك يا أبو محمد. لا يا مختار، لا، مو مشان هيك. أنت اللي سرقت دكانة أبو صلاح وذهبات أبو نجيب؟ لا لا، ويشهد علي ربي. ورجيني لشوف شو في بهالكيس. مين المعتر اللي سرقته اليوم؟ هات لشوف. شو لك؟ شو مدني نفسك على زبالة؟ شو زبالة؟ أبو محمد، شو هي الخضرة المنزوعة والعظام؟ احكي، ليش خايف؟ أنا يا مختار عندي حليمات بدهم ياكلوا، وعندي بنت مريضة بالهواء الأصفر، ومن شان هيك صار لي شهر ما فتحت دكانتي وما فاتت على جيبتي ولا مارة. كل يوم بهالليل بطلع على الحارة وبلم الخضرة البيتي من قدام دكانتي الخضري، والعظام من قدام دكانة أفخري، وباخدهم لحربتي مشان تطبخهم وطعميهم لهالحريمات. أبو محمد، الله يلعن الشيطان. أخي أنا ظلمتك، مشان الله سامحني. يا باطل، حالة عياش في ناس تاكل من الزبالة؟ بس انت غلطت يا ابو محمد. خلاصي بتجي لعندي بتحكي لي عن وضعك. ما بقدر يا مختار، والله صعبة، صعبة كتير. انا بحياتي ما كسرت نفسي لحدا. لا يا ابو محمد، عمك ابو وضاح مثل اخوك الكبير، طول عمره ساتر الحارة بعد رب العالمين. سيخ خالي، اوعى تقول لا. لا بترجاك يا مختار. أبو محمد، اعتبرهم أرضى، وبس تفتح دكانتك والله يعافي لك بنتك وترجع لي إياهم. عمي، خذهم خذهم، ما في أشي. مثل ما قال لك أبو وطاح، أرضى ووفى. كتر خيرك يا مختار. خير الله يا ابني، وخصيمك الله إذا بتحتاج شي وما بتجي لعندي. كتر خيرك، اسمح لي. لحظة، أبو محمد، تأخذ الأغراض معك، خلي الحريمات يأكلوا. لا والله يا مختار، أنا هدول أخذتهم لأنهم دين، بس هدول ما بقدر. أبو محمد، تأخذهم. ما إجا أبي يامو؟ لا يامو، ما إجا. يامو، أختي شكرية جوا عم تبكي. ليش لك يامو؟ جوعانة يامو. آخ، يا رب يا رب بحسنة هالحريمات تفرجها علينا يا رب. الحمد لله على كل حال. انت يا مو تقبريني، مانك جوعانة؟ مو كتير. تقبري عظامي إن شاء الله. إليك من مبارح بلا أكل، بتقولي مو كتير. إجا أبوكي، إن شاء الله يكون جايب معه شيء يتاكل. أهلين ابن عمي. الله يسلم هالإيدين، الله يسلم هالإيدين يا ابن عمي. ابن عمي،
ما قلت لي شو بدي لك؟ لمين اعطيت غراض المونة؟ لصاحبين النصيب. يرضى عليك لا تسألين عن هيك شغلات مرة تانية. هذا الكيس فيه برغم، هاي الطاسة شو فيها، وهي قاورمة يا بنات، وهي جبنة، وهي كيس الخبز. روح إلهي يعمر بيتك يا أبو وضاح ويكتر خيرك. يا بنات اليوم رح تتعشوا أمي، اليوم رح تعبوا بطنكم. إلهي إلهي يرزقوا للي رزقنا يا رب. آمين يا رب. ليك يا بديعة، يكون بعلمك هدول دين برقبتي، وبكرة بس الله يفرجها لازم ردون. وكمان المختار في إله برقبتي 3 ليرات ذهب. الدنيا فيها موت وحياة يا بنت الحلال، هدول لازم يرجعوا للمختار. إن كنت عايش وإن كنت ميت. بعيد الشر عن قلبك، بس يا حسرة من أين نجيب 3 ليرات ذهب؟ بيفرجها الله، بيفرجها الله. الأيام جاي ولا ما يظهر الحق، وقت لك الحادث حديث. أنو حق ابن عمي؟ لا ولا شي ولا شي، بس أنا في لي حق عن جماعة وإلا ما أخده. أخ أخ منك. لإمتى بدك تضل تخبي عني؟ لحتى يقول الأوان لأم طعمي هالطفلة. يلا يا عمو تعالوا تعشوا، تعالوا. عسكي عسكي. بديعة، لك يا بديعة. ايه ابن عمي جاية جاية. شو ابن عمي؟ دلال فيها شي؟ لا ما فيها شي، لسات على حالها. لكن ليش ناديتني؟ خدي الدابة بيعيها وشوفي شو بدك تجيبي اغراض للبيت، فواكه خضره لحمه، وشوفي البنات شو لازمون اواعي وجيبي لهم. لا ابن عمي هي ضبه، انت اللي جبتهم امبارح بكفونا هلا. لا بتبيعيها وبتعملي مثل ما عم اقول لك. روح الهي يفرجها عليك ويرزقك بحسنتها يا رب. وجيبي لك شي رطلين بطاطا بلكي مسلق لها اياهم لدلال وبتاكل. ماشي ابن عمي ماشي. الحق علينا يا ودهم، كان لازم نبعث الحليم يعملوا زيارات ويشوفوا الناس بالحارة كيف عايشة. والله الحق معك يا ابو الله، شلون فاتتنا هي؟ لأنه مثل ابو محمد في متايل يا ودهم، ناس عايشة بالقلة بس نفسها عزيزة وما بتمد ايدها لحدا، وهدول اللي الله سبحانه وتعالى والرسول عليه الصلاة والسلام وصانا فيهم. عليه الصلاة والسلام. يعني هدول يا أبو أدهم اللي بيستاهلوا إنه نحن نساعده. والله معك حق يا أبو وضاح، صدقني مبارح حسيت إنه في سكاكين بقلبي عم تقطع فيه من وراء هالمسكين. أبو أدهم ما بدي وصيك، اللي صار ما بدي حدا يدرى فيه، وأنا أبو محمد رح خصص له كل شهر من جيبتي مبلغ على بني إنه دين، وما راح أخده من صندوق العضوات لأنه ساعتها راح يدروا، وبخاف يوصلوا خبر إنه هن دريوا يقوم ما يرضى ياخد. طول عمرك كبير أبو الله، قول وفعل. الله يجزيك الخير ويزيدك من نعيمه ويديمك لهالحارة ولكل أهل الحارة. الله يعزك يا ودهم، الله يعزك. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. أهلين أهلين. بالله يا أخي بدي أسألك سؤال إذا ما في سئلين. تفضل. مو هاد خان المعلم نصري؟ إيه مزبوط. أهلا وسهلا أهلا وسهلا، الله محييك. مين حضرتك بلا صغرى؟ والله نحن من ديرة المرج. يا ميت أهلا وسهلا فيكم، شو مطلوب عمي؟ والله نحن مبعوتين لعند المعلم نصري، بدنا نقعدنا شي يومين ثلاثة بالخان. مين بعدكم؟
بعتنا ابن عمي لانه صحبه هو المعلم نصري، الروح بالروح، ومين ما اجى على الشام من عندنا من البلد بيبعته لعند المعلم نصري. بقى وين المعلم نصري؟ بقدر شوفه؟ موجود موجود هون بالخان. والله انا ما بعرفه، ممكن زكاتك نادينا عليه. ايه مو على راسي، تكرم عينك يا يا معلم نصري. ايه عقيده، شرف عمي شرف. شحني جاي؟ خير خير. شوفي شو وصل ليكو. هذا المعلم نصري بشحمه ولحمه، الشاب جاي من ديره المرج، مبعوث لعندك خاص نص. اهلين ابو ضاي. اهلين معلم نصري. اهلين برجان. اهلين معلم نصري. يا ميت اهلين وسهلين. اهلين اهلين برجان. اهلين والله. معلم معلم الله وكيلك، انا ما دخلني. هدول الزباين عم يجوا يقولوا وين المعلم المصري وين المعلم. انا بقول لهم ما في معلم مصري هون بالخان، في معلم واحد بس. لعك انت روي ابو صياح روي، انت معلم وسيد المعلمين كمان. تسلم عقيد، تسلم عقيد. الزباين عم ينبسطوا كثير بالجاي على الخان بصراحه، يعني عم يروحوا يقولوا لكل زباينهم ومعارفهم انه تعالوا لعنا على الخان. بعرف بعرف وملاحظ هالشيء، مشان هيك انا قايم لك اكراميه مرتبه. الله يخلي لي اياك يا عقيد، والله ما اعمل لك هيك مشان الاكراميه. لا لا تستاهل إكرامية وحبة مسك فون وبوسة من الشوارب الحلوين. أبو صياح أنا بعرف أنك عم تساير الزباين وعم تخدمهم وعم تحكي لهم قصص وحكاية بالليل، بس خلي قصصك مشلبنة شوي، يعني بتتصدق من قريبه. مفهوم عقيد مفهوم. عقيد في قصة بدي لك عليها. احكي. أنا لقيت بنت الحلال نويت اتجوزها. بصلاة محمد. بصلاة محمد يا عقيد. لك ايه؟ ها؟ بدنا نفرح فيك بقى. الله يخلي لنا اياك يا عقيد، الله يخليك فوق راسنا، وإن شاء الله إلهي يا ربي فرحك بشوفة أدهم بأقرب وقت يا عقيد. اسمع أبو صياح، جوازتك كلها علي. ما في داعي عقيد، أنا مصمد لي قرشين. لا لا هدول خليهم عندك تحتاجهم بعد ما تتجوز. الله يخليك ويديم عزك يا عقيد. أستغفر الله يا أبو صياح.